لا والله انت ما صدقت روحك. لا زين، لا نحكي زايد، احنا اصدقاء بشرفك، لا نحكي زايد، واحد يحكي على الاخر. هسه تكمل لقاءك ولا لا؟ لا ما كمل، خربت البرنامج. انت شنو؟ انا خربت البرنامج. اي خربت البرنامج، كانت بنيه موجودة دا نحكي، انت طبقتي، انا دا احكي بموضوع المفروض انت تساندني، طبقت وياها ودير بالك علي. لا رباط الموضوع، احس لقاءك كله ما له دخل. يلا يا حبيبي، انت طلعت لي حقيقة اراء، بعدين جبت لي شاعره، طلعت الشاعره ما تكتب كلام، طلعت الشاعره شنو؟ تلقي. سيد انت اصلا انت وصلت الشعر مال الشاهد الشمري، حتى copy paste الشاهد الشمري. لا حبيبي، يا غرفتي وما اعرف شنو، يلا عبالي شيء. هاي خرب هسه انت خليته. لا خربت البرنامج. شباب اقول لك شكرا زيد حبيبي، بس producer حبيبي، بس اجور مال استاذ زيد عمود. طيب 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 اجور، تعال تعال طيب تعال زيد، تعال عيب هالحكايه، تعال زيد، قوم زيد، زيد اجور، زيد، زيد تعال رجاء، تعال تعال تعال، شنو تشمر عليه سبحه زيد؟ هسه شنو قدام كاتب تعطيهم جور؟ جايك على جور، متفق وياك على جور؟ انا شنو تشمرون السبحة قدام؟ انا متفق وياك على جور؟ لا ما متفق وياي، بس دا اقول لهم انطي جورها وبعد لا تدفعني. okay زين، okay يلا، بعد لا تدفعني. اي لا تمد ايدك علي هسه قدام الكادر، مديت ايدك يعني شنو اقدر اسوي لك؟ صار لها ساعة البنية تغلط عليك ما حكيت. انت كبرت راسه وانت موصيني عليها. انا موصيك عليها؟ اي والله وصيتني عليها، قلت لي دير بالك عليها. شاعره، قلت لك يابا البنية دعم. وانا ايش مدريني ما انت تعرفها؟ هسه انت شو تريد؟ وانت ايش مدريني؟ شنو قاعد اقول لك كمل لقاءك تقول لهم؟ اذا اقول لهم طوي جوره خليه يطلع. متفق على جوراني؟ لا حبيبي بس ودي اعطيك حقك وتفضل اطلع برا. بس تعال. شلون؟ تفضل اطلع برا يلا هسه، هاي خربته. اطلع برا مو؟ اي بس تعال هذا. يلا تفضل اطلع برا يلا. يلا اخوي استعجلنا ورانا برنامج. يلا ماشي. زيد بلا حكي زايد؟ لا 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 ما احكي، لا انت اخوي. اشكرك. بس هو مو صوتك. انا اللي اجيتك. اي لا انت خربت برنامجي زيد. يلا okay. انت خربت برنامج. اباي قام يدفع، اباي بشرفك فنان انت؟ والله فارغ، بشرفي فارغ انت. والله تدفع بيه وتروح هيك. محترمك لهاي العالم. ها؟ انهزمت انت، هسه دفعتني ورحت شنو؟ تعال وقف قدامي احسن لي. مقفولة حبيبي. تعالوا طو خلصونا من عندنا. باوع شلون يخليني اضربه هسه. باوع شلون يفطرني واكتله. زيد ما اريد اكتلك زيد. وعيب السوالف. يلا فتحوا الباب خلينا نخلص. هذا صدق يحكي؟ فتحوا الباب يا معود خلينا نخلص منه. يا معود لزق. قوم افتح الباب، قوم قوم افتح الباب. يا اخ يا اخ يا اخ الله باوع شلون يضرب، باوع. قوم افتح الباب، قوم باوع ربه، قوم افتح الباب. باوع الله شلون يخليني امد ايدي عليه هسه. وين طين حديده، طين حديده فد شيء، طين حديده اضربه هسه. ذاك ناوشني شيء اضربه. انت تضربني؟ ناوشني حديده لك، لك طيني فد شيء اضربه طيني. وصل قميصي، الا اقول لك وصل قميصي. طلعوا برا خلصوني. وين الولد اللي برا؟ يلا اخوي يلا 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 تعال افتح الباب. لا لا تفتح باب، يلا يلا انت والليلق مالتك. ما اريد اشياء بس من لبسك انا. يلا اخ والله اخ باوع شلون اضربها بس. اكف.